معانا النهارده 636. ايوه كده قفل الجاكيت ده. انت بيركب فاتح الجاكيت بيرسم لي على ده خرايط. البايك بتاعنا وانت مش بتاعك لوحدك يا عم ماشي يا حبيبي. مش هعرف اسكت هعرف مبدئيا العيب من توكسيك مش من المكنه. ولا ايه ده؟ ايه؟ هورنت هورنت طبعا هورنت. هتشوف الهورنت هتعمل فيك ايه دلوقتي. اوعى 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 تمشي على اعصاب. ربنا بيها بنت اللذينه. ايوه اوعى.